السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، رمضان على الأبواب. فرمضان بقى جاي السنة دي في شتاء، والشتاء بقى بيبقى محتاج طبق شوربة كده يدفي وفي نفس الوقت يبقى يفتح النفس على الأكل. تعالوا النهاردة بقى هعمل لكم 3 وصفات للشرب، التلاتة أجمل من بعض وكمان اقتصاديين جدا ومن غير كريمة ولا أي حاجة خالص. تعالوا نعملهم مع بعض. وطبعا هي شوربة الطماطم، شوربة جزر، وشوية شوربة بقى شعرية باللحمة المفرومة، هتعجبكم جدا. تعالوا بقى نعملهم، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ومنساش طبعا نشترك في القناة ونفعل الجرس، نضغط لايك الفيديو ونشارك بقى الفيديو مع بعض. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ في الوصفة بتاعتنا الأولى، وهي شوربة الطماطم. ودي طبعا ليها جمهور كبير جدا لأن ناس كتير جدا بتحب شوربة الطماطم، وهي بصراحة تستحق التجربة يعني. المهم جبت بقى حوالي كده كيلو الا ربع أو نص كيلو من الطماطم على حسب بقى الكمية اللي انت عايزة تعمليها، ومعاها بصلايه، ومعاها 3 4 فصوص من التوم، وحطهم بقى تحت الشوايه لحد ما تبدا الطماطم تدبل معايا شويه وتاخد ريحه الشوي، وعشان نقدر نقشرها. طبعا دي بتفرق جدا الخطوه دي في شوربه الطماطم، بتديها طعم حلو جدا عن ان احنا نحطها على طول كده. نبدا بقى ان احنا ناخد الطماطم بتاعتنا ونبدا ان احنا نقشرها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده نشيل القشره اللي بره بس. وبعد كده اهو بصوا بتتشال بمنتهى السهوله. وطبعا ريحة الشوي طبعا في الخضار ده والبصل والثوم حلوة قوي، وبتخلي طبعا الشوربة بتوديها في حتة تانية. ناخد بقى الطماطم زي ما قلت لكم نقشرها، وبعد كده بعد ما قشرت بقى الطماطم كلها تطلع القشرة معايا بسهولة جدا. هناخد بقى الطبق ده كده كده بقت جاهزة عندي، وناخد بقى الطبق ده ونروح على النار كده، على حلة على النار، وهنبتدي ان احنا نضيف عليها زبدة. انا بحب اعمل الشوربة بزبدة، لو انتوا عايزين تعملوها بزيت مفيش مشكلة، بس الزبدة بتخليها غنية شوية كده، عارفين بدأ يعني كأنكم حاطين كريمة، بتحسوا ان انتوا حاطين فيها كريمة. مش بننزل بقى بالزبدة، وبعد كده هننزل بقى بالبصل اللي احنا عاملينه ده، وننزل بفصين من التوم، وهنديهم بقى تقليبة على النار كده لحد ما تبدأ البصلة تتحمر معايا شوية. أول ما بدأت البصلة تدبل وتاخد لون ذهبي كده شوية، هننزل بمعلقة كبيرة أو معلقتين من الصلصة على حسب طبعا الكمية اللي انتوا عايزين تعملوها. هننزل بقى بالصلصة بتاعتي ونديها تشويحة برضو، عشان طبعا المادة الحافظة بتاعت الطماطم بيبقى ليها ريحة كده وطعم، فلازم نديها تشويحة على النار عشان طبعا تديها ريحة حلوة وطعم حلو. وننزل بقى بالطماطم والبصل اللي احنا شاويينه ده على النار كده، ونديهم تقليبة. وبعد كده بقى هنضيف عندي المية بتاعتي. مش هنضيف مية كتير، يعني ناخد بالنا من الحاجات البسيطة دي عشان بتفرق. انا مش هضيف مية كتير علشان طبعا الطماطم مش بتاخد تسوية. هو البصل بس اللي هياخد معانا شويه تسويه وخلاص. فهنحط بقى شويه ميه كده، وعشان طبعا ما نحتاجش ان احنا نضيف دقيق ولا اي حاجه خالص. هننزل بقى بشويه توابل صغيره، وهي ملح وفلفل اسود، ماشي. وبعد كده بقى هننزل عليهم اهم حاجه بقى عندي معلقه من السكر، ويفضل برضو لو انتوا عندكم عسل بيبقى احلى كمان لو انتوا حطيتوا معلقه من العسل، بس ما كانش عندي العسل بصراحه وحطيت سكر. وبعد كده رشه صغيره من الكمون، ولسه في توابل تانية هنحطها، خلي بالكم عشان مش هي دي بس التوابل. بس دلوقتي بقى هنحط شويه من الكزبره على شويه شبت، يعني شويه صغيرين مش هنزود قوي، بس بتديها ريحه حلوه الكزبره الخضراء والشبت. وبعد كده بقى نسيبهم على النار يبداوا ان هما تتشرب كده السوائل دي شويه، والبصل يستوي معانا. هناخد بقى الكلام ده كله كده بعد ما استوى، هنسيبه نطفي النار ونسيبه يهدى شويه. اول ما هيبدا بقى تهدى وتبرد شويه، هناخده بقى ونروح على الخلاط، اضربها في الخلاط كويس جدا لحد ما تبقى عصير بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهنرجعها تاني للحله بتاعتي تاخد غلوه بقى، ونرش عليها شويه من الكزبره الخضراء ومعلقه من، وهنسيبها بقى تتسبك. بصوا بقى اللي انا قلت لكم عليه، ان احنا مش بنزود سوائل، لان في المرحله دي لو انتوا حسيتوا ان هي تقيله وعايزين تخففوها شويه ممكن تحطوا ميه، انما مش هينفع ان هي تبقى خفيفه مش هتعرفوا تقلوها، فهتضطروا بقى تحطوا دقيق او تحطوا مثلا معلقه نشا على شويه ميه وتقلوها. بس هي كده بقى اتحكمت فيها، لان زي ما قلت لكم انا ما ضفتش سوائل كتير وسبتها تنشف تماما. بصوا بقى القوام، شايفين ما شاء الله طلع حلوة جدا. وده أول طبق شوربة هنعمله النهاردة أو عملناه النهاردة. شايفين بقى الجمال، زينوه بقى بالطريقة اللي انتوا عايزينها. وبعد كده بقى نيجي للطبق التاني، والطبق التاني هو شوربة الجزر. وشوربة الجزر دي من الحاجات الحلوة قوي وفي نفس الوقت المغذية طبعا.
بس تعالوا بقى ليها تكنيك معين كده عشان تطلع معانا حلو. انا جبت بصلايه صغيره وفصين من الثوم، وبعد كده هنيجي بقى على النار برضو ونحط مكعب من الزبده، او ممكن نحط زيت برضو نفس الطريقة يعني. بس بقى هنا في المرحلة دي هناخد الجزر وهنشوحه. تشويحة الجزر دي برضو بتفرق قوي في طعم الشوربة. اهم حاجة ندي للبصل الجزر ده التشويحة الاول. اول ما يبدأ يتكرمل معانا شوية كده ننزل عليه بقى ببصلاية اللي احنا مقطعينها مكعبات صغيرة، بس مش هنزل بيها كلها يعني، البصل حسيت ان هي كبيرة شوية فقلت اعمل بيها شوربة التانية اللي بعد كده. نزلت بس بشوية من البصل، وبعد كده فصين 3 من التوم، ونديها تقليبه بقى لحد البصل ما يبدأ يتشوح معايا وياخد اللون ده. شايفين اللون ده؟ هو ده كده المطلوب يعني، مش هنتقل عليه قوي عشان طبعا ما يتحرقش معانا ويمرر ويبقى الوصفة ما تطلعش حلوة يعني، هي بتبقى شوربة فمش عايزين نتقلها ان هي تاخد تحمير كتير، فعشان ما تحرقش في الصدر يعني تبقى خفيفة كده. المهم بقى ننزل بقى بعد كده بالمية بتاعتي ونسيبها بقى تغلي لحد، طبعا هنا بقى هنزود المية براحتكم ليه، لان الجزر بياخد وقت في التسوية شوية، فهنزود مية لان بعد كده نرش عليها بقى شوية من الفلفل الاسود، وبعد كده معلقة الملح بتاعتنا ورشة صغيرة من الكمون برضو، وبعد كده ننزل، وبعد كده بقى نسيبها تغلي خالص وتستوي زي ما قلت لكم، والسوائل دي تبدأ تنشف. الاهم حاجه ان احنا نسيب السوائل دي تنشف. شايفين بدأت تقل خالص السوائل بتاعتي، مش هتنشف قوي يعني بس بدأت تقل خالص. ناخد بقى الحاجات دي ونسيبها تبرد شويه، الجزر ده نسيبه يبرد شويه، وبعد كده نرجع نضربه في الخلاط. كده بقى سبته هدي شويه. هناخده بقى، بصوا استوى طبعا والشوربه قلت شويه او السوائل بتاعته قلت شويه، نجيب الخلاط بتاعنا وهنضرب بقى الكلام ده كله في الخلاط كويس جدا لحد ما يبقى طبعا قوامه كريمي وزي ما هتشوفوا دلوقتي اهو. بصوا بقى، ناخد بقى نرجعه تاني في الحلة، وبعد كده نسيبه بقى يغلي شوية. اول ما يبدأ بقى يغلي كده طبعا زي ما قلت لكم انتوا بقى هتتحكموا في القوام بتاعه يعني. انا بالنسبة لي القوام ده كويس جدا لان هو لسه هيتقل شوية يعني، اول ما بيبدأ يبرد شوية، بس هو الشوربة اصلا بتتعمل سخنة. بس يعني انا اقصد ان هو القوام ده كده هيبقى كويس جدا. سبته بقى يغلي شوية، في آخر مرحلة خالص هنحط بقى رشة برضو من البقدونس والشبت، ونسيبه يغلي كده غلوة صغيرة بيها، بتطلع برضو ريحتها كده وبتطلع شوية نكهات حلوة وبتخلي الشوربة طعمها حلو. بس وكده خلصت شوربة الجزر، من الحاجات الحلوة برضو، الشرب اللي هتعجبكم جدا ان شاء الله، هتجربوها وهتعجبكم. بس كده بصوا جمال. عايزين تحطوا معاها مكعب مرقة ممكن نحط مكعب مرقة خضار لو انتوا حابين يعني، بس انا بصراحة مش بحب المرقة قوي يعني، انا كده بحب الحاجة تبقى بطبيعتها، بتبقى طعمها احلى طبعا. بس كده خلص طبق الشوربة التاني. تعالوا بقى ندخل في تالت طبق، وعايزة اقول لكم ان تالت طبق ده فعلا احلى طبق عملته يعني، هما كلهم احلى من بعض بس ده الاحلى بقى. وهو طبعا شوربة الشعرية. وممكن نعمل كمان شوربة دي ما نعملهاش بشعرية، نعملها شوربة لسان عصفور. برضو بتبقى بنفس التكنيك اللي احنا هنعمله، بس بدل الشعرية هنحط لسان عصفور. انا نزلت بقى بكمية الشعرية اللي انتوا عايزينها. هنديها بقى تشويحة كده بالسمنة، معلقة سمنة على النار، مش هنزود سمنة قوي. عايزة اقول لكم ان في ناس بتعمل اصلا بتحمر الشعرية دي من غير ما تحط اي مادة دهنية خالص. وبعد كده نشيل بقى الشعرية بعد ما اتحمرت في طبق كده على اللي بره، وفي نفس الحلة هنزل ببصلاية صغيرة على حسب طبعا كمية الشعرية اللي انتوا عاملينها او كمية اللحمة، ونديها تشويحة كده صغيرة. وبعد كده هننزل عليها بقطع صغيرة من اللحمة المفرومة. على فكرة مش شرط نزود خالص، هي بتديها نكهة بس مش اكتر، انا عايزة اخد طعم اللحمة المفرومة مش اكتر، مش لازم نزود يعني، بس بتديها طعم حلو قوي. وبعد ما بدأت اللحمة تتشوح معايا هنزل عليها بنص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وبعد كده ننزل بالملح بتاعنا، وبعدين هننزل بمعلقة صغيرة من السبع بهارات. يعني نص معلقة صغيرة من السبع بهارات أو أي توابل لحمة عندكم. وبعدين نديها تقليبة. خلاص بدأت تتشوح خالص معايا اهوت، والبصلة واخدة اللون طبعا الذهبي. هننزل عليهم طبعا. بصوا بقى التركية دي حلوة قوي، انا كنت عاملة اصلا شوربة الطماطم الاول، فنزلت بقى شوية من شوربة الطماطم دي عليها. لو انتوا بقى يعني عايزين تعملوا دي لوحدها في يوم تاني، انزلوا عليها، هي قدامكم حل من الاتنين، يا اما بتنزلوا عليها بمرقة، يا اما بتحطوا معلقة من الصلصة ومكعب من المرقة، او ممكن نستغنى كمان عن المرقة او مكعب المرقة خالص. وبعدين نزود بقى المية بتاعتنا،
وبعد ما بدأت تغلي معايا هننزل بالشعرية، ننزل بقى بشوية الشعرية اللي احنا محمرينهم دول خلاص. وبعد كده ننزل، انا بحب انزل برضو عليهم بشويه من الشعريه البيضه، عارفه بتدي بقى اللي هو ايه اللون من ده على ده، يعني بيبقى ميكس كده بين الشعريه المتحمره والشعريه البيضه. ننزل بقى بشويه من ده وشويه من ده، وبعد كده نديهم بقى تقليبه ونهدي النار شويه، عشان الشعريه من الحاجات اللي بتشرب السوائل وهتشرب معاكي الشوربه، فهتحسوا ان هي نشفت. فعشان تفضل فيها الشوربه بتاعتها، طبعا انا مزوده الميه، يعني لازم نزود الميه في سواء لسان عصفور او الشعريه، لانها زي ما انتم عارفين طبعا بتشرب السوائل كلها. فبنهدي النار ونزود السوائل شويه ونسيبها بقى تغلي خالص لحد ما تبدا ان هي تستوي معايا او تدخل في التسويه، لان طبعا هي لو سبتوها كده وهي ناشفه هتلاقوها استوت اصلا. يعني لو سبتوها على النار بمجرد ما حطيتوها بس تغلي غلوه وطفيتوا النار، هتلاقوا الشعريه او لسان العصفور استوى. المهم بقى ناخدها بقى نقدمها، شايفين لسه بقى فيها السوائل بتاعتها وطعمها طبعا، يعني عايزاكم انتوا اللي تجربوه وتحكموا بنفسكم. بس ودي تالت شوربة معانا. اعتمدوا بقى الوصفات دي لرمضان، كل سنة وانتوا طيبين، عشان السفرة بتاعتنا مش هتخلى من الطبق من الأطباق الشوربة دي. طبعا بيبقى قبل بقى اللحمة والحاجات دي بيدوروا على الأطباق الجانبية المختلفة، ودي طبعا في أي عزومة ولا أي حاجة هتشرفك جدا. بس كده وكده وصفة النهاردة خلصت، وإن شاء الله استنوني في وصفات تانية. ما تنسوش بقى اللايك ونشارك الفيديو مع بعض، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.